أطلق ولي العهد السعودي ورئيس مجلس إدارة شركة البحر الأحمر للتطوير الأمير محمد بن سلمان أطلق الرؤية التصميمية كورال بلوم للجزيرة الرئيسية بمشروع البحر الأحمر الذي يعد واحدا من أكبر المشاريع السياسية طموحا في العالم. وسيتم تطوير المشروع على مساحة 28 ألف كيلومتر مربع من الأراضي البكر في الساحل الغربي للمملكة، الذي يضم أرخبيلا يحتوي على أكثر من 90 جزيرة، برؤية تتماهى مع البيئة الطبيعية في الجزيرة الرئيسية لأكثر مشاريع السياحة المتجددة طموحا في العالم.